السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشتغلوا على أكثر الأسئلة صعوبة في لو فاس فاس entre أنتيغون et كريون، واللي هو في لا سين 12. الوغ سين اللي هي واحد شوية كومبليكي، يعني معقدة طويلة، الديالوج فيها طويل بزاف. ف ديالوج entre أنتيغون et كريون كان فيه بزاف ديال لي زارغومون، بزاف ديال العبارات، بزاف ديال المعاني اللي كانوا فيه. فهاد العبارات ما كانوش غير دايزين هكاك، وانما كان فيهم واحد المعنى اللي هو متعمق. فهنايا في لو جور دو ليكزامان كيسولوكم عليه، فكيسولوكم دي كيسيون اللي هما شي شويه تيكونوا كومبليكي سو كي كونسيرن في هاد لا سين 12. الوغ مي قبل في الاحداث اللي فات كانت انتيغون a déjà tenté de braver la loi du roi Créon en enterrant son frère بولينيس. يعني أنتيغون عرضت الأوامر ديال كريون ودفنت الأخ ديالها بولينيس. فهنا لي غارد خداوها وجابوها لعند كريون في لو بالي. فبدا تيحاول هو أنه يلقى معاها حل، يعني باش تنازل على هذه الفكرة، وفي نفس الوقت يقلب يحميها من ديستان ديالها واللي هو لا مور. هنايا كان قال لهم اي واحد حاول انه يدفن بولينيس فهو ايضا غادي يتدفن حي. فانتيغون اوتوماتيكمون ما فكرتش في هذا الشيء وحاولت انها تدفن الاخ ديالها بولينيس، يعني بداك الدافع ديال الاخوه وديال لو دوفوار اللي سمته هو واجب. الو غادي نبداو مع لا كيسيون الاولى. هنايا ديجا نتا قاري لا سين ديالك، يعني انا كنخدم معاك لا كيسيون على اساس نتا ديجا قريتي سين 12. فهنايا اللي مازال ما قاريش لا سين او لا بغا يشد معايا الخط من الاول، غتاخد الغومون ديالك وغادي نبداو حنا الترتيب ديال لي كيسيون. فهو غادي في نفس الترتيب ديال لا بيس، يعني ابتداء من لا باج جو بونس 65 هنايا غتبدا معايا وغنبقاو غاديين في نفس الاحداث. Alors, comment Crayon cherche à protéger sa nièce? كيفاش كريون حاول أنه يحمي أنتيغون؟ Crayon veut étouffer l'affaire en tuant les trois gardes et il demande à sa nièce de rentrer chez elle et de garder le silence. هنايا كريون طلب من أنتيغون باش انها تمشي تدخل الغرفه ديالها وتسد عليها وتلتزم الصمت، يعني ما تخبر حتى شي واحد بهداك الشيء اللي دارت. في المقابل هو غادي يقتل هذوك لي 3 غارد اللي لقاو القبض على أنتيغون، باش هكا ما يكون حتى شي شاهد على هاد الجريمه ديالها، وفي نفس الوقت ما يكونش شي دليل عند الناس ديال البلده باش انهم يردوا اللومه على كريون او على سانيس اللي هي أنتيغون. عاوتاني عندنا في la question 2 pourquoi Antigone n'essaye pas de comprendre la volonté de Crayon d'étoffer l'affaire. هنايا علاش أنتيغون ما حاولاتش تفهم الإرادة ديال كريون باش أنه يتستر على الأمر، علاش ما باليهاش هاد الشيء؟ parce qu'il pense recommencer l'enterrement une fois relâché. يعني هنايا أنتيغون كتفكر انها تعاود دير لا ميم شوز، انها تمشي تدفن الاخ ديالها مجرد ما انهم يطلقوها. يعني كانت تقول لهم غير خليني غنمشي غنطلقوا اون فوا طلقوني غنمشي عاوتاني غندير نفس الشيء واللي هو غندفن الاخ ديالي بولينيس. Question numéro 3. Que cherche Crayon à comprendre? هنا شنو تيحاول كريون باش انه يفهم من هذا الشيء كامل؟ ملي وقفت قدامه أنتيغون شنو كان كيحاول يفهم؟ Crayon ne comprend pas pourquoi Antigone s'entête à vouloir enterrer le cadavre de son frère Polynice. هنايا ما فهمش كريون علاش أنتيغون عنيدة، علاش بغات انها تدفن الاخ ديالها بولينيس، علاش هي مصرة انها تدفن الاخ ديال بولينيس. هادشي اللي ما فهموش كريون. في الكيستيون نيميرو 4 quel argument donne Antigone pour justifier son acte؟ شنو هي الحجه اللي عطاتها أنتيغون باش تبرر الموقف ديالها؟ Antigone justifie son acte par le devoir moral et fraternel. هنايا هاد الموقف ديالها براتو بانه واجب اخلاقي واخوي. غتلقاوها في الباج 65 ولا باج 66، يعني ديالوج ما بينها وما بين كريون. حاولت تبين ليه بانه un devoir moral et fraternel.
Question numéro 5. Que rappelle l'entêtement d'Antigone à Créon? هنايا باش فكروا هاد العناد ديال أنتيغون. كريون شنو حاجه اللي وحات ليه هاد l'entêtement ديال أنتيغون. Enfin, Créon a compris que l'entêtement d'Antigone rappelle l'orgueil de son père Oedipe. هنايا أخيرا فهم كريون بأن هاد العناد ديال أنتيغون تيذكروا بالكبرياء ديال الأب ديالها أوديب. قالها ليها في الباج 68. Question numéro 6. Que fait Créon pour convaincre Antigone? هنايا شنو دار كريون باش انه يقنع أنتيغون. Créon s'adresse à Antigone en employant son autorité politique. اول حاجه دارها هو انه خاطبها باستعمال السلطه ديالو السياسيه. قال لها je suis le roi. انا هو الملك. اول حاجه دارها باش يقنع أنتيغون pour convaincre Antigone c'est utiliser l'autorité politique. استعمل كما قلنا السلطه ديالو السياسيه. قال لها je suis le roi. انا هو الملك. puis son autorité familiale. عاوتاني لجأ للسلطه ديالو العائليه يعني كأكبر عضو ولا كأكبر عنصر في العائله. قال لها je suis ton oncle. انا الخال ديالك. et enfin sa force physique en prenant Antigone par le bras et en le serrant très fort. هنا عاوتاني استعمل القوة البدنية. شدها من يدها وزير عليها مزيان. فهنايا استعمل sa force physique. بهذا الترتيب هذا أول حاجة دارها استعمل لوتوريتي بوليتيك يعني السلطة ديالو السياسية. تاني حاجة استعمل لوتوريتي فاميليال واللي هي السلطة العائلية كأكبر فرد في الأسرة واللي هو الخال ديالها. في النهاية عاوتاني استعمل معها لا فورس physique en prenant Antigone par le bras et en le serrant très fort. Question numéro 7. Quels sont les indices qui montrent qu'il s'agit d'un face-à-face? شنا هما الحوايج اللي بينوا لينا بان هاد لاسين هادي او هاد الديالوغ هذا هو face-à-face يعني مواجهة ما بين الاثنين. لي زانديس عندنا elle se regarde يعني بقاو كيشوفوا في بعضياتهم. elle la regarde souriant بقى كيشوف فيها هو مبتسم. la regarde عاوتاني هنايا كيشوف فيها. dans les yeux rayants هنايا العينين ديالهم ضاحكين. elle la regarde encore يعني بقى كيشوف فيها مرة أخرى. هنايا regarder يعني كاين واحد لو فاس ا فاس واحد كيشوف في الآخر. فمين غيقول لك عطيني لي زانديس كي مونطر كيل ساجي دان فاس ا فاس غتقلب على هاد لو فيرب اللي هو regarder يعني غتجبد ليه هاد لو فيرب هذا اللي كيدل على انه ان فاس ا فاس. Question numéro 8. Qu'est-ce qui caractérise les questions de Créon? شنو هو اللي كيميز لينا هاد الأسئلة ديال كريون؟ شنو كيميزهم؟ Elles sont des questions rhétoriques. هي أسئلة بلاغية qui ne servent qu'à faire subir à Antigone une sorte d'interrogatoire dans lequel elle se contente de répondre oui ou par non parce que les réponses sont connues d'avance. هاد الأسئلة البلاغية هادي يعني داك نوع من الأسئلة اللي تيخضع أنتيغون الإجابة بوي أو لا نو لأن الإجابة بطبيعة الحال معروفة مسبقا. مثلا فاش كيسولها واش نتي عارفة العقاب ديال داكشي اللي كيتسنى الشخص اللي حاول يدفن يعني بولينيس نتي عارفة العقاب كتقول ليه وي. قال لها قال لها عاوتاني واش تلاقيتي بشي واحد في الطريق وانتي جايه؟ قالت ليه نو. فهكا كان هاد النوع من الحوار يعني كنت تجاوب يا اما بوي او لا نو. سو سون دي كيستيون ريتوريك يعني ملي غيقول لك شنو كيميز لي كيستيون ديال كريون غتقول ليه سو سون دي كيستيون ريتوريك. عقلوا على هاد الاجابه هادي. كيسكو كاركتيريز لي كيستيون دو كريون غتقول ليه ils sont des questions rhétoriques. Alors deuxième question numéro 9. Montrer que Créon adopte une stratégie persuasive dans ce face-à-face avec Antigone. هنايا تبينوا بأن كريون تبنى واحد الاستراتيجية باش يقنع أنتيغون ويواجهها.
Alors, Crayon adopte une stratégie persuasive qui varie selon les réponses d'Antigone. هنايا Crayon تبنى هاد الاستراتيجية اللي هي مقنعة تتختلف على حساب الإجابات ديال Antigone. Au début, Crayon adopte un ton autoritaire. يعني في البداية Crayon تبنى واحد اللهجة اللي هي سلطوية أو لا استبدادية. Puis, quand elle a vu que cela ne produit que l'effet contraire, elle adopte un ton modéré. منين شاف بأن هاد لي جيست ديالو أولا هاد لو طون باش هضر معاها ما جاب غير واحد النتيجة عكسية فحاول أنه يبدل لو طون يعني يبدل الطريقة ديالو معاها il a adopté un ton modéré et moqueur فاستعمل معاها واحد الأسلوب اللي هو استعمل مع واحد اللهجة اللي هي معتدلة أو لا ساخرة. وفي الأخير عاوتاني استعمل معها واحد لو طون اللي هو attendrissant et pathétique يعني مؤثر ومثير للشفقة. قال لها في الأخير mais je t'aime bien tout de même avec ton sale caractère يعني كنبغيك واخا هاد الشخصية ديالك المعقدة أو لا كما تنقولوا اللي هي سال يعني الشخصية ديالك القبيحة. فهنايا كما قلنا ce qui montre que Crayon adopte une stratégie persuasive dans ce face-à-face avec Antigone هما هاد لي طون هادو في الاول استعمل معاها ان طون autoritaire من بعد عاوتاني استعمل ان طون موديري اي موكور عاوتاني في الاخير استعمل ان طون هنايا attendrissant اي pathétique. هذا هو التسلسل ديال لي طون اللي استعمل معاها Crayon. Alors, en deuxième question numéro 10. Que révèle Crayon à Antigone sur ses deux frères؟ يعني هنايا شنو كشف ليها على الإخوة ديالها بجوج شنو عاود ليها عليهم؟ Crayon révèle à Antigone la vérité sordide de ses deux frères. يعني هنايا كشف ليها على الحقيقة الدنيئة ديال الإخوة ديالها بجوج et lui dit qu'elle était des voyous. هنا قال ليها بأنهم كانوا كما تنقولوا سفاحين des traîtres خونة qui maltraitent leur père et qui l'avaient vendu leur pays pour les argents. هنايا قال ليها بأنهم يعني سفاحين كما قلنا خونة اللي كانوا كيعاملوا الأب ديالهم بواحد المعاملة اللي هي سيئة et qui l'avaient vendu leur pays pour de l'argent يعني باعوا البلد ديالهم مقابل المال اللي هنايا كنقولوا خونة. Alors, deuxième question numéro 11. À quoi sont réduits les deux frères؟ هنايا لا يتحولوا هاد الإخوة ديالها بجوج من بعد المعركة. Les deux frères sont réduits à des cadavres méconnaissables. Crayon révèle à Antigone qu'il ne sait pas lequel des deux frères est Polynice. هنايا هاد الجثث ديال الإخوة ديالها بجوج ما كانوش معروفين يعني منين مشاو باش يقلبوا على الجثث لقاوهم كما كنقولوا ما مميزينش ما عرفوش شنو هو شكون فيهم بولينيس وشكون فيهم إتيوك اللي هذه هي الروايه اللي سردها عليها كريون باش كيحاول يقنعها قال لها حنا في الاصل ما عرفناش شكون فيهم كريون شكون فيهم عفوا بولينيس وشكون فيهم إتيوكل. فهنايا كان تيحاول يوصل لها هذا الميساج هذا باش تراجع هي يعني كما تنقولوا تنازل على هذه الفكره. Crayon révèle à Antigone qu'il ne sait pas lequel des deux frères est Polynice et tout cela n'était qu'une mise en scène montée de toutes pièces. هنايا قال لها بان هذه العمليه ديال الدفن او هذه الجنازه هذه ما هي الا تمثيليه امام الشعب ديال تيب يعني باش يشوفوا بان واحد تدفن والاخر عاوتاني اللي هو خائن بقى هكاك عرضه الجثه ديالو عرضه للحيوانات تفترسو. فهنايا كان تيحاول يوصل لها بانهم ما ميزوش شكون فيهم بولينيس وشكون فيهم إتيوكل بحكم ان قال لها لقينا الجثث تما يعني الاشلاء ولقينا واحد فيهم غارز في الاخر السكين يعني بجوجهم مذبوحين ومتعانقين يعني قال لها ممكن هذا يكون هو العناق ديالهم الاول كاخوه يعني كيوصل لها بانهم كاينه واحد الكراهيه ما بين الاخوه بجوج فقال لها لقيناهم متعانقين كاول عناق ديالهم بوتيتر. هنايا عاوتاني pourquoi Crayon emploie-t-il un vocabulaire macabre pour parler
des deux frères هنايا parler ER parler des deux frères d'Antigone. هنا علاش استعمل كريون مصطلحات اللي هي مروعه، يعني ذكر الجثث، ذكر الذبح، ذكر القتل ديال الاخوه ديالها بجوج. هنا علاش استعمل هاد المصطلحات اللي هي مروعه pour choquer Antigone et pour lui montrer qu'il se sacrifie pour une question d'illusion pour un mensonge. هنا يحاول انه يصدم أنتيغون ويوضح لها أنها تضحي بنفسها من أجل شي حاجة اللي هي وهمية، يعني من أجل كذبة. Pourquoi Crayon emploie-t-il un vocabulaire macabre؟ علاش استعمل أنتيغون الفوكابيلير المصطلحات اللي هي مروعة هنايا pour choquer Antigone، باش يصدم أنتيغون et pour lui montrer qu'il se sacrifie pour une question d'illusion pour ان مونسونج، يعني هنايا باش يصدمها ويوضح ليها انها كتضحي بشي حاجه اللي هي وهميه، يعني من اجل كذبه. هادشي علاش استعمل هاد المصطلحات اللي هما ماكابر. Question numéro 13. Quelles sont les deux images du roi que Crayon donne à Antigone؟ هنايا شنو هما هادوك جوج صورات اللي عطا اولا دوك جوج صور اللي عطا كريون على الملك الانتيغون؟ شنو هي الصوره اللي وصل ليها على الملك؟ عطاها واحد جوج ديال لي زيماج اللي هما دو روا بويسون، الملك اللي قوي، qui veut gouverner en maître absolu et l'image du roi délicat، يعني عطاها الصوره ديال الملك اللي هو قوي اللي بغى يحكم كسيد يعني مطلق، يعني بغى يسيطر، وعطاها عاوتاني الصوره ديال لو روا ديليكا اللي هو الملك الرقيق qui ne veut pas laisser mourir sa nièce pour une question politique، اللي ما بغاش يخلي الابن يعني بنت اختو انها تموت بسبب السياسه. هنايا quelles sont les deux images du roi que Crayon donne à Antigone؟ يعني سولك على les deux images du roi غتعرف بلي roi puissant يعني واحد الصوره ديال الملك قوي، و roi délicat اللي هو ملك اللي هو رقيق او لا حساس. Question numéro 14. Question numéro 14. Qu'est-ce qui est laid pour Antigone؟ هنايا شنو هي الحاجه اللي قبيحه بالنسبه لأنتيغون، اللي كتشكل واحد القبح بالنسبه لأنتيغون؟ Ce qui est laid pour Antigone c'est le fait de dire oui. اقبح حاجه عندها هي le fait de dire oui et d'accepter le bonheur terrestre c'est être modeste، يعني هنايا تقبل اي حاجه وتقول وي. هذه الحاجه اللي كترفضها أنتيغون، انها تقبل الكلمه ديال وي، يعني الانسان يرضى بالسعاده كما قالت الارضيه واللي هي متواضعه ومؤقته. ف لو جيست او لو في دو دير وي بالنسبه لأنتيغون فهو مرفوض. Qu'est-ce qui est laid pour Antigone? C'est de dire oui. Question numéro 15. Après avoir entendu l'histoire de ces deux frères, comment sont devenues les réponses d'Antigone؟ من بعد ما سمعات القصة ديال الخوت ديالها بجوج، مي بقات يعاود ليها عليهم خايب، يعني كريون بدا تيحكي ليها شي قصص اللي هما خايبين عليها على عفوا الاخوه ديالها بجوج. فهنايا أنتيغون ولاو لي ريبونس ديالها كورت. ils sont devenus courtes علاش؟ parce qu'il a réalisé qu'il se sacrifie pour une idée illusoire. هنا اكتشفت بانها كتضحي على شي قبل شي فكره اللي هي وهميه، بدا كيحاول انه كما تنقولوا يوصل ليها واحد الفكره خاطئه على الاخوه ديالها بجوج، فكره ديال انهم خايبين يعني قباح، كانوا كيتعاملوا معها خايب مع الاب ديالها، فكيقول لها بانهم ما عمرهم تعاملوا معاك مزيان، ما عمرهم تعاملوا مع الاب ديالك مزيان. هذه هي الفكره اللي وصلها عليها باش انها تنازل على هذيك الفكره ديال دفن الاخ ديالها وتعارض الاوامر ديالو. في الكيسيون نيميرو 16. le portrait des deux frères brossé par Crayon est-il positif ou négatif؟ هنايا الوصف ديال لي دو فرير اللي وصلوا لينا كريون واش كان بشكل ايجابي او لا بشكل سلبي؟ بطبيعه الحال كان ان بورتري نيجاتيف montre que les deux frères étaient mauvais، بيلينا بان الاخوه بجوج اللي هما قباح، mal élevés يعني ما مربيينش، اي ingrat يعني عاقين او لا كما تنقولوا مساخط.
Question numéro 17. Montrer que Crayon a réussi à faire fléchir Antigone. هنا نبينو بأن كريون نجح في أنه يتني أنتيغون، يعني يزيرها، يعني يهزمها كما تنقولو. C'est vrai car Antigone a donc décidé de rejoindre sa chambre et de renoncer à l'enterrement de son frère. هنايا أخيرا أنتيغون قررت انها تمشي تدخل الغرفه ديالها وتنازل على الفكره ديال انها تدفن الاخ ديالها بولينيس. في الكيسيون نيميرو 18 يعني مع تسلسل الاحداث كيلي ليغور فاتال كو كريون ا كوميس. هنايا شنو هو الخطا الفادح اللي دار كريون؟ سي كون كريون ا بارلي دو بونور il a commis une faute irréparable. هنايا منين هضر ليها على السعاده، يعني اون فوا كريون عاوتاني جبد ليها السعاده، يعني قال لها سيري تعيشي بسعاده وتزوجي بايمون وتولدي لينا الاولاد وكذا، يعني اون فوا ذكر ليها لو بونور وهاد الحياه هادي. الى رابولي ا انتيغون، فكر انتيغون باش بلا في كي لاتون لا في او il sera obligé de dire oui. هنا فكرها بالحياه اللي كتنتظرها، يعني الحياة الزوجية، يعني الحياة ديال الأولاد اللي غادي تولد. هنا يفكرها بأنها il sera obligé de dire oui، يعني غادي توصل لواحد المرحلة أنها تبقى تقول حتى هي oui، يعني ما ترفضش بعض الأحيان بالرغم من أنها ما بغيش الحاجة، ولكن il est obligé باش أنها ديرها. فهنايا اون فوا ذكر ليها لو بونور اوتوماتيكمون اونتيغون رجعت للشخصية الأولى ديالها، فانقلبت، فرفضت هاد الفكرة ديال تعيش لو بونور، يعني تعيش هاد الحياة اللي هي عادية وتقول وي كباقي الناس. كومون أنتيغون أبيل-تيل كريون؟ هنايا باش نعتات أنتيغون الخال ديالها كريون. أنتيغون أبيل كريون كويزيني، يعني نعتاتو بالطباخ. parce qu'il le considère comme menteur، لأنها كتشوفو بأنه كذاب. ان ماغويور اللي هو كيخطط، يعني فيه واحد النوع ديال التخطيط، يعني كيستعمل استراتيجيات وكذا. ان بوليتيسيان روزي اللي هو سياسي ماكر. Question numéro 20. Quand Crayon a réalisé qu'il a perdu la partie, qu'a-t-il demandé à Antigone de faire؟ هنايا منين اكتشف كريون انه صافي خسر اللعبه، يعني خسر في هاد لو فاس ا فاس هذا، شنو طلب من أنتيغون؟ il a demandé à Antigone de se taire mais elle a refusé. طلب منها باش انها تلتزم الصمت، صافي ما تبقاش، يعني في الاخر ديال لو فاس ا فاس بقات تتغوت عليه، يعني انفعلت بزاف. فهنا كان تيحاول يكالميها وكيقول لها باش تسكت، باش هكا ما يسمعوهاش الناس على برا، يسمعوا هاد الديسكوسيون اونتر لي دو. بهذا نكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. نتمنى تكونوا انكم استفدتوا، ونتمنى تاخذوا هاد لي كيسيون هادو بمحمل الجد، لانهم دي كيسيون اللي تقدروا تحط لكم هاد لاسين هادي وتطرح عليكم شي واحد من هاد لي كيسيون وتكونوا مرتبكين في لا ريبونس. فحاولوا تركزوا على هاد لي كيسيون هادو. نتمنى لكم التوفيق، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ميرسي اي او ريفوار.